السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. نتمنى ان الفيديو ديال هذا النهار يلقاكم بخير وعلى خير وتكونوا كلكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غادي نوجد معكم واحد الوصفه صحيه جدا لهذا البرد، هذا الكحه الرواح، بالخصوص الوليدات الصغار، الوليدات اللي مساكن ما كيعرفوش يكراشيو، ما كيعرفوش يلوحوا داك السباوات اللي كيوحلوا ليهم. في الحقيقه كانت عطاتها ليا واحد السيده الله يرحم ليها الوالدين، هي باش كبرت بنتي. وديما دابا هذه ولات عندي انايا معتاده، هذا السيرو هذا ولا عندي دائما. غير كيسالي كنعاود نصاب واحد اخر. راه 100% صحي و100% كيعطي النتيجه، كيعطي نتيجه رائعه، كيعطي نتيجه رائعه البنات. وان شاء الله غندوز معكم المقادير. عندي الوغ هذا الوصفه هذه كنصاوبها بالزيت. عندي كاس ديال الزيت البلديه، علبه باش ما عبرتو البنات. القياس ديال الزيت يساوي القياس ديال الماء، كيف ما بغى يكون النوع ديال الكاس. ماشي ضروري تقيدوا بكاس العنبه، كاس ديال الماء قد متساويين. عندي قبل كل شيء كنعقم القرعه اللي غادي ندير فيها هذا السيرو، هذا كنكون معقمها مطيباها وقلبها حتى استقطرات، قلبها على سميتو على فمها حتى كتستقطر مزيان. عندي البنات معلقه كبيره ديال الزعتر، هانتوما معلقه كبيره ديال الزعتر. هنايا غادي ناخذ معلقه فليو، غناخذ منه معلقه كبيره. الخزامه حتى هي غناخذ منها معلقه كبيره. وعندي 5 ديال الضريسات ديال الثومه، 5 ديال الضريسات ديال الثومه الحمراء البنات، الثومه الحمراء البنات. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ واحد الاناء اللي غادي ندير فيه العبارات باش نغسل هذا المكونات، باش نغسلهم من طبيعه الحال ونقيهم. بسم الله. غادي ندير معلقه كبيره ديال الخزامه، معلقه كبيره. غندير معلقه كبيره ديال الفليو، معلقه كبيره ديال الفليو. وهذه الزعتر راني اصلا عابراها، دايره معلقه كبيره ديال الزعتر. هي هذه. كنشد هذا الشيء هذا غنغسلو وغادي غنغسلو ونقيه شي شويه وغنرجع معكم البنات. خليكم معايا وغادي تشوفوا راه وصفه رائعه وناجحه، وان شاء الله غادي تفيدكم بزاف. ونتمنى منكم تردوا عليا الخبر في التعليقات. والرحمه ديال الوالدين هذه هي اهم حاجه البنات. البنات ودابا انا غسلت هذا الفليو ديالي والخزامه والزعتر. غادي نجيب واحد كاسرونه اللي غادي نطيب فيها هذا الشيء اللي غنردها على النار ان شاء الله. نقيتهم مزيان وغسلتو داك الحجيرات وداك الشيء هبطوا لتحت، يعني صفيتهم. ومن بعد البنات، من بعد ان شاء الله غادي نزيد هاد الثومه هذه حتى هي غسلتها. غادي نشدها، ما غاديش نقشرها، غنخليها بالقشور ديالها، غير هي غادي نقسمها على جوج وغادي نضيفها. شوفوا البنات هاد الوصفه راه ما غاديش تندموا عليها، راه رائعه. بالاخص البنات اللي عندهم الوليدات الصغار، بالاخص راكم غترحموني عليها بمعنى الكلمه. راه رائعه، راني مجرباها، راه قلت لكم بها باش كبرت بنتي. والله القسم لها رائعه جدا. ملي كنضيف هذا سميتو هاد الثومه هذه قسمتها على جوج. غادي نزيد الكاس ديالي ديال الزيت، قلنا العبار اللي بغيتو. وغادي نضيف الكاس ديال الماء، غنضيف الكاس ديال الماء. والبنات غادي نردها، غادي نشدها وغادي نشعل عليها البوطه وغادي نردها على عافيه مهيله، ما خصهاش تحرق لكم، على عافيه مهيله حتى
يتبخر داك الماء نهائيا، داك الكاس ديال الماء نهائيا كيتبخر، راه كتطلع منها واحد الريحه رائعه غزاله كتطلع منها. وغادي سميتو غندوز معكم ان شاء الله، غنردها تتوجد سميتو حتى تولي هذيك الثومه كتولي بحال دوغي، كتولي دوغي وكتبان لكم بان مابقاش ديك الزيت حيت ملي كيكون الماء راه كيكون واحد الصوت عاد ملي ما كيبقاش راه صافي، وكتبان لكم الثومه بدات كتحمر، يعني ديك الساعات راه صافي ما بقاش فيها الماء. وان شاء الله نتلاقاو باش تشوفوا ان شاء الله كيفاش كتصبح. المهم ديروها على عافيه مهيله، وخليكم معايا البنات. نتوما البنات ها نتوما، ها هي الكاسرونه ديالي، ها العافيه اللي دايره فيها مهيله، وها هي وطالعه منها واحد الرائحه طيبه، رائحه غزاله. ودابا راه خدامه كتهدا، راه بدا الماء كينقص، هانتوما راه شفتوا بدا الماء كينقص، وان شاء الله غتوجد وغادي نرجع معكم ان شاء الله التتمه باش تشوفوها ان شاء الله، ونتمنى ان تنفعكم باذن الله. البنات ها هي دابا هذا سميتو وجدات ليا، هانتوما شوفوا الثومه كي كتولي، هانتوما البنات نتمنى انها تبان لكم محمره، يعني ما بقاش فيها الماء. هذه هي بحال هكا، نتمنى انها تكون كتبان لكم البنات، تبان لكم مزيان، كتولي محمره بحال الشكل ديال بطاطا فريد. ودابا غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نصفيوها وغنديروها في القريعه ديالنا، ونكمل معكم الوصفه ان شاء الله. ودابا البنات هانتوما كتشوفوا غنصفيها، خديت هاد الكاسرونه هاد الكاسرونه اللي غنخوي بها في القرعه، غادي نديرها وغادي نصفي ان شاء الله. بسم الله على بركه الله، غنصفي الخليط ديالي. حتى تبقى ليا غير الزويته اللي غادي تبقى ليا. وغادي نعصر هاد المواد ديالي، هما راه ولاو مقرمشين، وغادي نوضع هاد الخليط ديالي، غادي نوضعوها في ديك القريعه اللي فايت لي عقمت هكا. راه باقا الزويته باقا سخونه، ها هو السيرو ديالي. السيرو ديالي البنات كيجي على هذا الشكل هذا، هانتوما. وكتاخذوها البنات معلقه في الليل ومعلقه في الصباح للوليدات، معلقه في الليل، معلقه هكا بحال هكا، ماشي دوك الكبار بزاف، معلقه في الليل ومعلقه في الصباح للكبار والصغار. غير هي قبل ما كتعطيوه ليهم كديروه في الماء سخون. هاد القريعه هذه ملي كتسديها كتحكمي العلاق ديالها، كندير واحد الكاس ديال الماء طايب اولا المقراج ونخوي فيه بشي اناء، وكنحطها حتى كتدفى ديك الزويته وكنعطيها. راه شوف المفعول ديالها البنات، راه بدون كذوب وبدون هذا، قسما بالله الا كبرت به بنتي الا راه رائعه للربوه البنات. الكحبه هذا ضربات البرد الرواح وداك الشيء راه رائع. هاد الوصفه هذه راه رائعه، راه تجربه، راه تبارك الله بنتي راه عندها 9 سنين، راه قربت تكمل شهر 6 غادي دير 10 سنين، ولكن راه ليومنا هذا راه دائما هذا السيرو ما كيخطانيش. ونتمنى ان هاد الوصفه هذه تكون تعجبكم وترجع عليكم بالنفع ان شاء الله. وكنشكركم بزاف على المشاهده ديالكم وعلى الدعم ديالكم وعلى التعليقات ديالكم القيمه. اللي اول مره يزور القناه ديالي ما ينساش يدعمني بواحد الاشتراك واللايك ويبارطاجي. كنشكركم بزاف، كنبوسكم بوسه كبيره، والى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.